هلا اعزائي، صباح الخير. انا الدكتور حسن البحراني. ردت ارويكم اليوم احنا نستعمل جهاز جديد مال قص السائل الزجاجي. هذا جهاز ال 25 vitrectomy. قبل كنا نستعمل 5000 قصة بالدقيقه، بعدين صار 7000 ونص، بعدين صرنا نستعمل 10000. Please HPMC. وهسه هذا يسموه hyper vitrectomy. Hyper vitrectomy هي 20000 قصة بالدقيقة، 20000. اسمع صوته. ليش؟ هذا النوع يروح ياكل ويرجع ياكل، يعني بالحالتين ياكل 20000. باوع هنا، اذا تشوف كنا نستعمل 10000، هسه نستعمل هذا اجدد شيء.